كيف امس كيف اليوم كي عام الاول، نفس الجرادة تغول في ارض خصبة شعبها يتسول. كل يوم كيف البارح نبكوا على الاطلال من الجوارح، والذيب ياكل في الغنم وفارح وبراحته بين الغلم يتجول، وفي الصبح يبكي بغصته مع السارح ويقلب كمام الفيستا ويتحول. تلفتت تالا الراعي نلقاه مايل ركبته برداعي، وراه القطيع ينق مش يواعي باللي سعيد الحظ ناوي مطول، به دايرين مجرمة والفاعي له يضربوا البندير يتبول. بنديرهم بالطابع به رجعونا للنظام السابع، فزعوا الشعب كلها وما تابع، وشلمدوا الكيران في التحول اللي كان في آخر الصف الرابع، اليوم صار في التعيين هو الأول. فعلا الرتب يتعين ومهمته يمدح وديما يزين، ولا ثم في الواقع إنجاز مبين، ولا ثم لي منه عليه تعول. كل حد من النواب هزز حين من كعكة، ما هو العقد قالوا مفول. لعبوا اللعبة والنواب مش دارين حتى كعبة، كيفاش نشريها بالعملة الصعبة الفولتاج اللي في بلادنا تتحول من القاوري، وكل حد ياخذ تعبة ولد البلاد الكفة مش مخول. يسربولنا في علف وتغف فيه تسف للأسف، وتلقاه من الأفجار شاد الصف على الزيت والسكر وشي ما ينول. اللي يحتج على الأوضاع ياكل كف يردوه مجرم وفي الحقيقة يأول. جاهل وماكش فاهم مادام ما ضربتش الدف معاهم، جاهل وماكش فاهم مادام ما ضربتش الدف معاهم، وكل التهم الجاهزة تلقاهم ينادوك للتحقيق أول بأول، يردوك في التأجيج زاد مساهم وخوانجي وجهات فيك تمول. كتكون من الأتباع يردوك مبدع فوق كل بداع، اسكت وما تحكيش على الأوضاع ويا ويح من نفسه عليه تسول. خايف نقول الشعب راهو جاع، يقولوا الشعب في الأوضاع يهول. كيف أمس كيف اليوم كي عام الأول، نفس الجرادة تغول في أرض خصبة شعبها يتسول.